اول مرة في سويسرا كيفاش décrochit خدمه، لا معرفة لا يدك لا يجيبك، ودارت كما يقولوا عطات الفعالية تاعها الفكرة هذه. والفكرة تنسقسي ما خليتش postulit في كل place et cetera، mais ما صدقتش، mais quand même décrochit ال contrat تاعي الاولى، وهي خدمت في ملبنه. السيد contactاني parce que علاه في l'annonce تاعي انا درت n'importe lequel travail، يعني نبريكولي كلش اللي جات، l'essentiel خدمة على الاقل باش ندي هذيك la première recommandation من عند السويسري هكذا. ومن بعد plus tard الحمد لله ربي فتح علينا برزق واحد اخر وب métier واحد اخر. كي تلحق les centres commerciaux، n'importe lequel centre commercial هكذا، ها غير تدخل على يدك اليسرى، ها واش تلقى، تلقى les annonces عندك voilà راك تشوف هادو كاع حاطين des annonces، كاين اللي يقلب على الخدمه، كاين اللي يقلب على appartement، كاين اللي يقلب على ça dépend. كيما هذا، شوف اش راه كاتب لك، هذا c'est un carreleur راه ي proposer les services ديالو pour tous les travaux de carrelage. راك تشوف، voilà، j'espère نكون عطيت لكم idée. ما تنساوش عندك تحط ال numéro تاع التليفون تاعك لهنا وتكتب واش تقلب، فهمتني؟ parce que الناس تجي ثاني كيما يقولوا، حتى اللي عندهم des entreprises ولا عندهم ما على باليش كيما يقولوا des restaurants ولا عندهم يجوا يتقضاو هنايا. الحاجة الاولى دائما يدخلوا يشوفوا واش محطوط هنايا هكذا، قادر décrocher الخدمة تاعك ولا ال contrat تاعك من الطابلو من هنايا، كيما درنا حنايا مات زمان. J'ai décroché le boulot grâce à l'annonce تاع ميغرو، حطيته في ميغرو، ما حطيتوش في la Coop، mais voilà، c'est la même chose، voilà، فهمتوني؟ J'espère نكون مديت لكم une idée. Partagez الفيديو باش نمدو des idées لخاوتنا، وبارك الله فيكم خوتي، يلا.